مرحبا، كيفكن؟ اليوم بهيدي الحلقة رح نحكي عن موضوع جديد، رح نحكي عن موضوع حلو، وأكيد ما رح أحكي بسرعة، رح حاول أحكي على مهلة، رح حاول أحكي على البطيء كرمال تقدروا تسمعوا كل الكلمات جديدة. اليوم رح نحكي عن الصحة النفسية. الصحة النفسية شو يعني؟ الصحة النفسية أوكي؟ واليوم أنا رح أعطيكن نصايح، رح أعطيكن أكتر من نصيحة، رح أعطيكن كذا نصيحة كرمال تكون صحتكن النفسية منيحة، كرمال تعيشوا حياتكن بطريقة صحية، وكرمال انتو تكونوا من جوا مبسوطين ومرتاحين وما عندكن ضغط وما عندكن توتر. أوكي؟ فيلا جاهزين؟ خلينا نبلش. صراحة أنا نقيت هيدا الموضوع مش بالصدفة، نقيت هيدا الموضوع أو اخترت هيدا الموضوع لأنه في شخص منكن على اليوتيوب طلب مني إنه أعمل حلقة عن الصحة النفسية، وأنا حسيت إنه ليش لا، هيدا الموضوع عن جد حلو ومهم، كتير مهم، لأنه هيدا الموضوع كتير كبير ولأنه هيدا الموضوع كتير واسع. أنا اليوم رح أحكي بس بطريقة كتير بسيطة وكتير عملية. فأول شي شو هي الصحة النفسية؟ أكيد نحنا كلنا منعرف وكلنا منستعمل كلمة صحة دايما بحياتنا خاصة هون بلبنان كتير منقول أهم شي الصحة، وكتير منقول صحتين لما نكون بدنا ناكل أو بعد الأكل منقول صحتين. كتير منحكي عن الصحة، وعادة يمكن المعنى هون هو الصحة الجسدية، يعني لما نحنا يكون جسمنا سليم، يعني جسمنا منيح، جسمنا ما في أمراض، صحتنا منيحة. أوكي؟ هيدي هي الصحة الجسدية، بس كمان في شي اسمه الصحة النفسية، ويمكن من زمان ما كان كتير مهم بالنسبة لإلن، يعني على أيام بيي وعلى أيام أهلي وجدودي يمكن كان شي غريب بالنسبة لإلن إنه شو هيدي الصحة النفسية. المهم هلأ بهيدي الأيام الصحة النفسية هي كتير مهمة، ومش بس هيك متل الصحة الجسدية. أوكي؟ فنحن أول شي لازم نقول إنه الصحة النفسية يعني هي حالة معينة، ونحن منحس بهيدي الحالة إنه نحن من جوا مرتاحين ومن جوا عنا توازن، كل شي متوازن، كل شي تمام يعني. أوكي؟ ما عنا توتر كل الوقت، ما عنا ضغط كل الوقت، مش حاسين بقلق أو بخوف، يعني من جوا نحنا حاسين بسلام أو حاسين براحة. أوكي؟ هلأ لأنه هيدا الموضوع متل ما قلتلكن كتير كبير رح نحكي بس عن النصايح. أنا رح أعطيكن كم نصيحة بالنسبة لإلي مفيدين يعني رح يساعدوكن ورح تستفيدوا منّن. فأول نصيحة كيف تحسنوا صحتكن النفسية لتقدروا تعيشوا حياة أحلى وحياة أفضل، أوكي، هي إنه يكون عندنا روتين صغير كل يوم الصبح قبل ما نبلش نهارنا. يعني أكيد نحنا كلنا تقريبا عايشين بروتين، كل يوم بدنا نشتغل، بدنا نعمل أكل، بدنا ندرس، يعني أكيد كلنا عنا روتين، بس أنا عم بحكي عن روتين يعني شي معين نحنا منحب نعمله كل يوم الصبح قبل ما نبلش نهارنا أو قبل ما نبلش شغل. أوكي؟ أو قبل ما نبلش درس. يعني ممكن أنا بحب أشرب فنجان قهوة الصبح على رواق، يمكن أنا بحب أقرأ،
يمكن أنا ما بعرف عندي هواية معينة بحب أعملها الصبح، يمكن بحب أدهر أمشي، يعني أي شي. إذا نحنا كان عنا هيدا الروتين الصغير بيقولوا أو الدراسات بتقول إنه هيدا الشي بخفف التوتر، بخفف التوتر وبيخلّينا نحس إنه نحن مسيطرين يعني على حياتنا شوي، يعني عنا control أو عنا سيطرة شوي على حياتنا، فبيخلّينا نحس حالنا مرتاحين أو بيخلّينا نحس بالاستقرار، الاستقرار كل شي تمام، كل يوم عم نعمل نفس الأشيا، فهيدا الشي مُريح. بس أكيد، أكيد على شرط إنه يكون هيدا الروتين بعيد عن التليفون وبعيد عن الأخبار، أوكي؟ وهلأ رح نحكي عن النصيحة التانية يلّي هي عن جد كتير مهمة وأنا بلاقيها كتير مزبوطة، هي إنه نحن نحط حدود الميديا أو نحط حدود للأخبار، أوكي؟ يعني نحن مثلًا منحضر أخبار كل يوم مثلًا 10 دقايق أو ما بعرف 10 دقايق الصبح، 10 دقايق بالليل، يعني وقت معين، أوكي؟ ما بقدر أنا كل نهار كون عم باحضر أخبار، كل نهار عم باقرا أخبار، خاصةً إذا كانت أخبار مش منيحة. يعني متل هون بلبنان إذا أنا بدي أسمع أخبار كل شوي أكيد، أكيد رح جن يعني خلص رح صير مجنونة، دايمًا عادةً الأخبار هون مش دايمًا أكيد لأ، بس دايمًا في أخبار بشعة ودايمًا في أخبار سلبية، دايمًا في مشاكل، أنا ما بقدر أسمع هيدي الأخبار كل نهار، أكيد لأ. وهلأ في خدمات يعني عالتليفون خدمات جديدة، خدمة كل ما يصير مشكلة دغري بيبعتوا عالتليفون صار هيك هيك هيك، صار 1 2 3 ما بعرف وين، يعني تخيّلوا أنا هيك بدي أعيش حياتي، عفكرة أنا بيي هيك، بيي عنده هيدي الخدمة هو مشترك بهيدي الخدمة واسمها بلبنان خدمة الخبر العاجل، يعني أي شي بيصير بلبنان دغري بيبعتوا الخبر عالتليفونات، وكرمال هيك بيي عن جد عايش بتوتر دايم عطول، دايمًا متوتر. كل ما شوفه كل ما أحكي معه باسأله كيفك ببلش يشكي من المشاكل يلي عم بتصير بالبلد، عن جد هيدي الطريقة أبدًا مش صحية وأبدًا مش منيحة لنحنا نعيش حياتنا، أوكي؟ ولازم نحط حدود، لازم نحط حدود مش بس لموضوع الأخبار كمان لازم نحط حدود لتليفون يعني الميديا السوشيال ميديا أو بالعربي وسائل التواصل الاجتماعي، كمان أنا ما لازم كون كل نهار عم بفتح التليفون عم بشتغل على الواتساب أو على الإنستجرام كل نهار عم شوف صور وفيديوهات سريعة وعم شوف أشيا أنا ما بدي شوفها أصلًا، ومن بعد ما شوفها بحس حالي مش مرتاحة ومش مبسوطة يعني. أكيد، أكيد لازم نحط حدود للتليفونات وللأخبار، إذا نحن بدنا نعيش حياة صحية، وإذا نحن بدنا نكون من جوا آمم صحتنا منيحة، صحتنا النفسية منيحة، وإذا بدنا نكون من جوا مرتاحين. هيدا موضوع السوشيال ميديا عن جد كتير كبير وأكيد رح أعمل حلقة تانية عنه، أوكي؟ بس لهلأ ما رح نحكي أكتر من هيك، هلأ رح نحكي عن النصيحة التالتة أو تالت نصيحة، أوكي؟ تالت نصيحة هي إنه نحن لازم نهتم بجسمنا ولازم نهتم بصحتنا الجسدية، أوكي؟ يعني أنا لازم أكيد اشرب مي دايمًا، لازم انتبه لموضوع المي، لازم أنا أهتم بحالي، لازم أهتم بأكلي، شو عم باكل، شو عم بشرب، لازم أكيد أعمل رياضة،
يعني كلنا منعرف هيدول الأشياء وما بدنا حدا يجي يقلنا إنه لازم تعملوا رياضة أو لازم تشربوا مي. أوكي، بس أوقات مننسى، عن جد أوقات مننسى نهتم بحالنا. أكيد غير الرياضة وغير الأكل، النوم، لازم ننام منيح، لازم ننام بوقت مش كتير متأخر، لازم ننام ما بدي أقول 8 ساعات يعني أنا بالنسبة لإلي هيدا الشي مستحيل، بتمنى إنه بيوم من الأيام أقدر نام 8 ساعات، بس ما بعرف يعني أنا بحس إذا نمت 6 ساعات منيح، 7 ساعات منيح. أوكي، فنحن لازم نهتم بحالنا لأنه الصحة الجسدية كتير متعلقة بالصحة النفسية أو كتير مرتبطة بالصحة النفسية. إذا أنا جسمي كان مرتاح فأنا رح كون مرتاحة وعقلي رح يكون مرتاح، وكرمال هيك نحنا منقول بالعربي إن العقل السليم في الجسم السليم، وعن جد مزبوطة هيدي العبارة. أوكي، بالنسبة للنصيحة الرابعة أو رابع نصيحة رح نحكي عنها اليوم، رابع نصيحة رح تساعدكن إنه تعيشوا حياتكن بطريقة صحية من جوا، هي إنه لازم تحكوا عن الأشياء يلي عم تفكروا فيها، خاصة عن الأشياء السلبية أو الأشياء المش منيحة، خاصة إذا أنتو كنتوا مزعوجين من شي، إذا كنتوا متضايقين، إذا كنتوا زعلانين. أوكي، إذا في موضوع معين عم بتفكروا فيه وعندكن كتير أفكار بشعة براسكن، إذا كنتوا قلقانين عندكن قلق معين، إذا كنتوا خايفانين فلازم تحكوا. بيقولوا كمان دراسات بتقول إذا نحنا منحكي عن شي موضوع معين عم نفكر فيه كتير وعم يزعجنا منرتاح. دراسات بتقول إنه عن جد منرتاح. ليش منرتاح؟ لأنه لما نحكي نحنا منفهم أكتر ليش عم نحس بهيدي الطريقة، أو ليش نحنا عن جد زعلانين، ليش نحنا عن جد منزعجين. أوكي، فنحنا هيدا الشي بيساعدنا إنه نفهم مشاعرنا أكتر ونفهم أحاسيسنا ونفهم حالنا. أوكي، ومش بس هيك، كمان أنا لما أحكي مع شخص تاني عن موضوع معين، الشخص التاني رح يساعدني أنا كمان أفهم أكتر، لأنه هو يمكن يعطيني وجهة نظر جديدة، يمكن هو بالنسبة لإله يشوف الموضوع بطريقة مختلفة. أوكي، ويساعدني إنه أنا كمان شوف الموضوع من منظور جديد أو من زاوية جديدة، يعني من محل جديد. وهيك بهيدي الطريقة أكيد 100% أنا رح أرتاح. وغير هيك أكيد نحنا لما نحكي مع حدا منحس إنه نحنا مش لحالنا بهالدنيا. أوكي، منحس إنه نحنا مش لحالنا على هيدي الكرة الأرضية، عنا مشاكل وعنا قلق وعنا خوف كمان، يعني نحنا ما منحس حالنا كتير معزولين عن الناس. أوكي، ما منحس بالعزلة، يعني ما منحس إنه نحنا لحالنا. أوكي، منعزلين. فهيدي النصيحة أكيد كمان كتير بتساعد، لأنه أكيد يعني بالنهاية كلنا عنا مشاكل وكلنا عنا مصايب. أوكي، مصايب يعني جمع مصيبة يعني مشكلة كتير كبيرة. أوكي، ونحنا منقول هيك باللبناني منقول لما نشوف مصيبة غيرنا شو بصير؟ بتهون مصيبتنا. لما أنا أعرف إنه غيري شخص تاني عنده مشاكل أكتر مني ومشاكل أكبر بكتير من مشاكلي، بحس إنه أنا مشاكلي سخيفة ومش مهمة وبايخة. وهيدا الشي عن جد مزبوط. ليش؟ لأنه لما نحكي مع شخص تاني بيصير في عنا منظور جديد، منشوف الأشياء من زاوية جديدة. أنا بالنسبة لإلي هيدي الطريقة كتير كتير فعالة.
أكيد بس لازم نحكي يعني مع الشخص الصح مش مع أي شخص، ما فينا نخبّر مشاكلنا لأي شخص أكيد، وهيدا الشخص لازم يعرف هو كيف يحكي معنا، ولإنه إذا ما عرف يحكي معنا مزبوط يمكن نحن نتضايق أكتر من بعد ما نحكي، وهيدا الشي كمان أوقات بيصير. أوكي، على فكرة عم بقرا كتاب عن هيدا الموضوع اسمه تشاتر، رح حط لكم الاسم بالdescription. المهم فإذا أنتم كنتوا عم تمرقوا بظروف صعبة، يعني إذا أنتم كنتوا عم تمرقوا بمشاكل، إذا أنتم كنتوا مش مرتاحين أو عم بيصير معكن شي بشع، لازم تحكوا، حاولوا إنه تحكوا مع أي حدا أكيد رح ترتاحوا. لازم تعرفوا إنه أنتم مش لحالكن، وكل شخص فينا عنده مشاكل، وكل شخص فينا بوقت من الأوقات عم يمرق بظروف صعبة. لازم نحكي لنقدر نحن نفهم شو عم بيصير جواتنا، ولنقدر نحن نواجه يعني هالمشكلة، أو لنقدر نوقف يعني بوجه المشكلة، لنقدر نواجهها، لنقدر نفكر كيف بدنا نحلّا. أوكي، ولنقدر نحن نكون قوايا من جوا، لنحس حالنا إنه نحن من جوا أقوى. لازم أول شي نفهم شو عم بيصير معنا وليش نحن عم نحس هيك. أوكي، وهون لازم خبركن عن النصيحة الخامسة أو خامس نصيحة، هي التأمل. شو يعني التأمل؟ هي يعني نحن لازم كل يوم نقعد مع حالنا شوي ونفكر نحن شو عم نعمل بحياتنا، يعني نقعد مع حالنا ونراجع أفكارنا، يعني نشوف شو في براسنا نحن. أوكي، بشو عم نفكر، شو عم بيصير معنا، نحن على الطريق الصحيح بحياتنا، نحن ماشيين مزبوط، ماشيين بالاتجاه الصح، يعني عم نمشي بالاتجاه المزبوط، أو نحن عم نعمل شي ما منحب نعمله أو ما بدنا نعمله. يعني نحن لازم كل يوم نتأمل، يعني نقعد بيننا وبين حالنا كأنه نفوت لجوا، يعني نغوص، نفوت لجوا أو نغطس لجوا ونشوف شو عم بيصير جواتنا. أوكي، هيدي الطريقة كتير مفيدة وكتير مريحة. إذا نحن ما منعمل هيك، إذا أنا عايشة حياتي بطريقة كتير أوتوماتيكية أو بطريقة كتير آلية، يعني متل الآلة، كل يوم بشتغل، باكل، بشرب، بنام، ما بفكر بهيدي الأشيا، ما بفكر بهيدي الأسئلة، ما بشوف شو عم بيصير جواتي، أكيد رح أوصل لوقت رح أحس إنه في شي غلط، رح أحس حالي مش مرتاحة ومتوترة وعندي ضغط، وما عم بفهم شو عم بيصير، وما عم بفهم ليش عم بيصير هيك. فعشان هيك الدراسات بتقول أو دراسات بتفرجي إنه التأمل بخفف التوتر وبيزيد التركيز، يعني أنا إذا بدي بحاجة لركز على شي معين بحياتي بشغلي، رح أقدر ركز أحسن، رح أقدر ركز لوقت أطول إذا أنا كنت عم بعمل هيدي التأملات دايماً. وكمان التأمل رح يعطيني راحة نفسية أكبر، يعني أنا نفسياً رح كون مرتاحة أكتر، ونحن منقول باللبناني نفسيتي رح تكون مرتاحة ومزاجي رح يكون أحسن. فنحن لما نتأمل، لما نقعد مع حالنا ونفكر، كأنه نحن عم نفضي راسنا من الأفكار، عم نشيل كل الأفكار المش مهمة من راسنا. حلوة هيدي الطريقة كتير، ومن بعدها منحس إنه نحن عن جد ذهننا صافي ومرتاحين وراسنا فاضي، أو نحن مش فاضي يعني فاضي بس الأفكار البشعة البلا طعمة، نحن منقول بلا طعمة، يعني
المش ضرورية والمش مهمة كلها بتروح من راسنا. وآخر نصيحة لإلكن بسيطة كتير، قريتها بس مش متذكرة بأي كتاب قريتها وبحس إنه مزبوطة عن جد. نحن لمّا نكون عن جد كتير متوترين أو كتير معصبين، أوكي، شو منعمل؟ في طريقة لنحن نخفف هيدا التوتر، هي إنه نقوم ونمشي شوي أو نقوم ونتحرك شوي. يعني نقوم نعمل أي حركة. لمّا نحن نحرك جسمنا، لمّا نحن نحرك حالنا، لمّا نعمل نحن شوية حركات الستريس بيخف، يعني التوتر بيخف، بينزل التوتر مستوى التوتر بيقل بيتحسن مزاجنا. أوكي، يعني إذا أنا كنت كتير متوترة عن جد وإذا أنا ما لازم أنا ضل قاعدة ما عم بعمل شي أو ما لازم ضلني متل ما أنا ما عم بتحرك، لازم قوم أتحرك شوي، لازم قوم أمشي شوي، لازم قوم أعمل أي حركة، وهيدا الشي بخفف التوتر. فكل هيدي النصايح مزبوط إنه هي بسيطة بس عن جد بتساعدنا نعيش حياة أفضل، بتساعدنا نعيش حياة أحلى، وبتساعدنا إنه نحن نكون من جوا أقوى، وإنه نحن نكون من جوا رايقين وهاديين ومرتاحين، ونحن منصير نقدر نتعامل مع المشاكل بطريقة أحسن ونكون أقوى من جوا ونكون قوايا من جوا. بهيدي الطريقة أكيد رح نعيش حياة ما فيها ستريس كل الوقت، يعني ما فيها توتر دايم، ما فيها ضغط دايم. أوكي، وإذا بصير معنا أي مشكلة نحن منقدر نكون رايقين ومنقدر نتعامل مع هيدي المشكلة بهدوء. يعني شو بهدوء؟ يعني بدون ما نعصب، يعني نبقى هاديين ورايقين وما منعصب بسرعة، ما منعصب بسرعة. أوكي، إذا نحن عن جد كنا من جوا حاسين كل الوقت بهيدا التوتر وهيدا الضغط، أي شي بيصير معنا رح نعصب بسرعة، رح نعصب دغري. ليش؟ لأنه نحن من جوا تعبانين ومضغوطين ومش مرتاحين، وأي شي بيصير معنا حتى لو كان شي صغير رح نعصب بسرعة. أوكي، وهيك أكيد ما رح نعيش حياة طبيعية أو ما رح نعيش حياة متوازنة. وهيك هيدا كان كل شي لليوم. خبروني إذا عجبكن الموضوع، إذا حبيتوا، إذا عندكن شي سؤال، خبروني إذا تعلمتوا كلمات جديدة. وقبل ما أروح بدي أقلكن إنه أنا كتير مبسوطة بدعمكن لإلي وكتير بقدر دعمكن، وإذا أنتوا بتحبوا تاخدوا النص تبع البودكاست وتاخدوا النص تبع كل الحلقات وكل الفيديوز فيكن تروحوا على باتريون وتشتركوا. أوكي، ميرسي كتير للأشخاص يلي already عم يدعموني ودايما بعتولي انتو شو بتحبوا تسمعوا أو عن شو بتحبوا أعمل موضوع. بتمنى نهاركن يكون حلو اليوم، وأنا بشوفكن بفيديو جديد إن شاء الله. مع السلامة.